السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. الله يفرحكم والله يسهل امركم. شكرا لكم بزاف على تعاليقكم الزوينة اللي كتخليو في حقي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد فيه واحد الروتين ديال اختكم حنان مع وليداتها. روتين كيف ما كتعرفوا، الفطور، الغداء، كسكروط، الروتين تاع الدار. راكم عارفين الام المغربية راه ما كتجلسش غير عيات غير تهدت عاد كتشد الارض. المهم ملي نحلو عينينا وحنا كنشقاو على وليداتنا، الحمد لله الله رزقنا غير الصحيحة باش نكونوا معاهم. دابا الحباب ديالي، هذا راه عبد الرحمن فايق، الوليدات راه مشاو للمدرسه، فطروا مشاو للمدرسه، فاقوا بكري. ما بغيتش نديرونجيهم نبقى نصور فيهم على الصباح. مشطت ليهم البارح، دوشت ليهم هما وحوريه، وصوبت ليهم شعرهم في الليل صافي، وجمعتو ليهم، دورت ليهم باتشا. الصباح مشطت ليهم ومشاو للمدرسه، الله يسهل عليهم. اليوم عندهم القراية وعندهم الدعم، غادي يخرجوا من القراية وغادي يمشيو للدعم، ما غادي يجيو ان شاء الله حتى الوحده. ويلاه بديت دابا الفطور ديالي انا، ديال انا ووليداتي اللي بقاو معايا في الدار، ناصر وعماد وايوب، معايا الوليدات الصغيورين جوج. عبد العالي مشى للخدمه، لقى الشتا، مع كيخدموا غير على برا، لقى الشتا ورجع صافي، لقانا باقيين ما فطرناش. قلت لي اجي تفطر معانا، جابك الله تونسنا. دابا الحباب ديالي راني كنحط الوليدات هذه الزبدة بلديه اللي جبت من السوق تاع الحد تاع الصخيرات، وهذا عبد العالي هو كيضحك مع ولده مجمع معاه. والله يسهل امركم، كتشجعوني وكتتفرجوا لي في فيديوهاتي، كتخليو لي تعاليق زوينة. ربي اللي غادي يجازيكم اخواتاتي، والله خيركم راه ما يخلصوا غير سيدي ربي. راه واخا نتوما تفرجوا حبا فيا وفي وليداتي، راه ربي حاسبه لكم صدقه. والله الله يجعلها في ميزان حسناتكم في هاد العواشر اخواتاتي، خوتي وخواتاتي، بنياتي وليداتي، لانني جميع الفئات كيتفرجوا فيا. هذا التمر جبتو لعبد العالي مسكين ما عندوش السنينات، كيبغي داك التمر المعسل. حنايا كنبغيو داك التمر شوية قاصح، ولكن هو ما كياكلوش معانا. صافي جبت لي واحد نص كيلو من هذا اللي معسل. هذه حورية راه دوشت لها البارح، دايرة لها الفولار على شعرها، هابطة كتقول لي ماما ما تبقايش تصوريني بزاف. وايوب راه شاد فيها، وهي راه مسكينه ما كتبغيش تصور، مضرقه حتى كتقول لي ماما كان كتصوريني كنمرض، ما تبقايش تصوريني. كنقول لها بنتي راه داكشي ديال الله، ما تقوليش هكاك، عادي راه المرض عطاه لنا سيدي ربي، وان شاء الله دابا تولي مزيانه، ما ضرك حتى شي حاجة. هذا الزيتون اخوتي كنبقى عندي شوية زيتون مشرمل حطيته هنايا، وكنضحك مع ايوب قلت لي انت تستاهل من عندي هذه الحارة. وراكم عارفين الحباب ديالي، الاسرة العائلية، عبد العالي كيلعب مع الدراري ومنوض الحيحه مع وليداتو. هذه هي العائلة. هذه ما بغاتش تجي، قلت لها غا اجي غا اجي، قلت لها راه الناس كيبغيوك وكيدعيو معاك. ما غسلت لها شعرها في الليل البارح، درت لها دابا الفولار، قلت لها خليتها ينشف باش نصاوب لك تنتي بحال خواتاتك. هي كتسلم عليكم العزازات، شكرا لكم من القلب، كتخليو تعاليق زوينة في حقي وفي حق وليداتي، كتدعيو لي مع وليداتي، كتدعيو لي مع حورية بالشفاء. الله يفرحكم اخوتي ولكم بالمثل. هذا الخبز واحد الاخت بغيت نجاوبها مسكينه فاطمة، قالت لي واش ما كتعجنيش، كتشوف كتجيبي الخبز تاع الحانوت بزاف. لا الحبيبة ديالي راني كنعجن. هذه حورية غير كدور وتبوس، اجا بابا نبوسك، اجا ماما نبوسك. لا الحبيبة ديالي راه كنعجن، غير هي ما كنقدرش نعجن جوج مرات، كنعجن مرة كنعجن 14 خبزه، ما بين 12 4، ما بين 12 13 14 خبزه في النهار، على حسب القصريه وشحال هزات ليا. صافي كنعجن داك القدر ديال الخبز كنطيبو، ما كنطيبو حتى كنلكح حتى كنعيا قسما بالله. راكم عارفين البوطه دابا ولات كدي يومين، يومين نهار 3 ايام كنعمرها البوطه الصغيرة. صافي كنطيب داك العدد ديال الخبز، راكم عارفين تبارك الله الوليدات كياكلوا فيه فطور وغدا وكسكروط. ملي كنجي الكسكروط ما كنلقاش الخبز، صافي كنضطر نشري الخبز. ولا الصباح ثاني كنضطر نشري الخبز، لانني واخا نعجنو ما غاديش يخمر ليا وما غاديش يطيب ليا في الوقت، والوليدات باغيين يمشيو يقراو. هادشي اللي كاين اختي فاطمة، راني كنعجن الخبز، غير هي ضروري كنكمل من الحانوت، لان ديك 12 ولا 14 خبزه ولا حتى 16 خبزه ما كتقدش الوليدات تبارك الله، 13 واحد كياكل الخبز ما كيقدناش، خاصني نعجن جوج مرات، وانا خواتاتي ما كنقدرش نعجن جوج مرات بزاف عليا. والبوطه خصني نعمر جوج بوطات في النهار لا بغيت نعجن نطيب 30 خبزه. هادشي اللي كاين حبيبه ديالي، كنتمنى هاد الشرح تكوني فهمتيني اختي فاطمة. راني كنعجن، غير هي كنكمل ضروري نكمل من الحانوت. مشينا حباباتي للسوق ديال الصخيرات، ديال الحد ديال الصخيرات. بغيت نشكر اختي سعاد مسكينه، الله يسهل امرها، واخا هي ما كتبغيليش نشكرها، كتقول لي داكشي اللي كنديرو معاك راه في سبيل الله، وحنايا راه خوت وما بيناتناش. الله يرحم لها الوالدين، الله يفرحها ويخلي لها زمانها ويحفظ لها وليداتها من شر الخلق يا ربي. عطاتني مسكينه، مشيت تقديت، مشينا تقدينا وتلاقينا مع ناس زوينين تما، المتابعين ديالنا. تلاقيت مع واحد السيد مسكين كيتبعني مزيان وكاع الفيديوهات ديالي شايفهم، قسما بالله خواتاتي. واحد السيد مسكين محترم، سلم على عبد العالي وسلم على ايوب، مسكين كيوصي عليا، كيقول لي تهلا في الوالدة ديالك ايوب، تهلا في الوالد ديالك، قناتكم زوينة ومحترمه وحنا رحنا معاكم. ما عرفتش الاسم ديالو، كنت ذكرته هنايا، هو والعائلة ديالو كامله. سلمنا عليه وقلت لي سلم لي على موالين الدار كاملين. الشرف ليا يتبعوني ناس بحال هذاك الانسان، واحد السيد نقي ومحترم. الله يسهل عليه من هذا الفيديو، كنتمنى يشوف هذا الفيديو، الله يسهل عليه والله يخلي لي عائلته ويخلي لي وليداته يا ربي. كيف كيبغيوني في لله، انا كنبغيهم كاملين وكنبغيكم المتابعين ديالي، شكرا لكم من القلب. انايا تقديت، خديت بطاطا الكبيرة وخديت بطاطا الصغيرة ديال السليق. هذه الكبيرة غادي نديرو بها المرقه، وهذيك الصغيرة كيبغيها ايوب، كيجي من la salle كيبغي كيسلقها، كياكلها ملي كيدوز الحصة ديالو. خديت خيزو تما باش نديرو ان شاء الله مرة عصير، مرة نديرو في كسكسو، مرة نديرو في المرقه. تما الكرافس والمعدنوس. خديت البصله، خديت مطيشه ان شاء الله غادي نطحنها، وغادي النص نطحنوه بلا طياب والنص نطيبو نديرو la sauce. لا بغينا نديرو مع شوية الكفتة ولا مع البيض ومطيشه ولا مع البيتزا، كتكون la sauce طيبة. دابا الحباب ديالي غادي ندوز للثلاجه ديالي، غادي نمسحها ان شاء الله باش ندخل لها الخضرة تكون مقاده وزوينه. ملي كتكون ثلاجتي نقية كنفرح وكيعجبني الحال، كنلقى كنحلها كل حاجة كتبان لك في بلاصتها. اما الا كانت مرونة وكان الخضرة مشتة هنا وهنا ما كيعجبنيش الحال، كنبغيش كاع نحلها. دابا راه قاديتها، مسحتها، درت لها شوية جافيل، مسحتها بشوية جافيل والتيد، عاد درت لها شوية الخل، عاود عقمتها بالخل والبيبان ديالها ومسحتها كاملة من الفوق لي واخا حيدت ال prise ما بغاش يطلق لي الثلج. صافي الفوق اللي بغي يدوز عليه غير مسيحه خفيفة وصافي، ما فيش شي حاجة، فيه غير شوية دجاج وواحد شوية الحوت، صافي هو اللي كاين الفوق. وهادشي اللي كاين الحباب ديالي. الله يسهل امرها مسكينه اختي سعاد كرمتنا، الله يفرحها ويعطيها صحيحتها في هاد العواشر. قاديت الثلاجة وقاديت فيها الخضيره. الدراري يدوروا يقلبوا الثلاجة، يقول لي ماما واش ما غتجيبيش خضرة، واش ما غتقضيش، هما عزيز عليهم بطاطا، عزيز عليهم الخضرة تكون في الدار. فين ما جاهم الجوع كنوض نخربق لهم اي حاجة، المهم ما نخليهمش بالجوع. دابا حيد داكشي اللي لاوي وداك الخضرة وداكشي تاع الشيفرون، خرجتو برا. هنايا كيجيو شي بقيرات، من الاحسن قال لك اللهم في الروح ولا يمشي مطروح، من الاحسن ياكلوه البقيرات وما نلوحهمش في الزبالة. خرجتو هنايا كيدوز واحد البقيرات ديال جيراننا كياكلوا داك الربيع. وهنايا واحد الخبيز لقيته قدامي كنقطعو، شاط لنا من الفطور، كنقطعو الدجيجاتي مساكن، كلشي ياكل، حنا ناكلو حتى الدجيجاتي تا هما ياكلو. كنلوح ليهم واخا لاح ليهم محمد العلف، ولكن مساكن كيبغيو الخبز. شو انا كنلوح ليهم وهما كيخطفوا ليا من عند رجلي. دابا الحباب ديالي غادي ان شاء الله نوكل دجيجاتي. بغيت غير نخرجكم باش تشوفوا الجو ديال البرا، ما نبقاوش غير خانقاكم معايا في الكوزينة. انا راسي لما كنبقى في الكوزينة بزاف كنتخنق، كنبغي نخرج نشم الهوا. هذه التليليجه ديالنا الحباب ديالي، درت ليه الفوق الزبدة، درت حداها تما داك الزيتون، ما لقيتش les supérettes درتو غات في الميكا تنلقى les supérettes. درت هنايا اللبن ديال ايوب، هنايا واحد الفانيد ديال الراس هو حطيته تما ضروري كنخليه تما باين قريب. الخضيره كلها غطيتها بالسلوفان باش ما خيزو ما يدبالش والشيفرون تا هو ما يدبالش، غطيتهم بالسلوفان. ملي كنبغي غادي نقطع السلوفان ونجبد بالقياس ويبقى داكشي مقاد. هنايا شوفوا النعناع قداش ولا، شوفوا غادي نصغروا في القبطه، يصغروا فيها حتى ولات فيها تعميره. غادي نحطو تما النعناع والشيبه، غادي نصوبهم ان شاء الله ونديرهم في واحد ال supérette. هنايا الكرافس، خديت انا الكرافس والقزبر والمعدنوس، خديت واحد 5 دراهم مخلطه تا تقديتها. ولقينا واحد السيد صاحب عبد العالي تا هو جايب الكرافس والمعدنوس من البلاد ديالو ويعطينا، عطانا مسكين، قالنا هذا ديوه نقيوه ديروه في الثلاجة تديروه في رمضان ان شاء الله. حنايا ما عرفناش اخوتي عمرنا واش غيوصلنا رمضان ولا ما يوصلناش، حنا غير غنقاد هاد الشيء نقية ونصوبو ونديرو نحطو في الثلاجة. اللي كليناه هو هذاك واللي ما كليناش راه غيبقى حتى لسيدنا رمضان ان شاء الله. الله يدخل علينا بالصحة والسلامة وطولة العمر. الا عجبكم المحتوى ديالي اخوتي ما تنسونيش واحد ال like. الله.